اهلا وسهلا والسلام عليكم اعزائي الطلبه. كنتمنى تكونوا بخير. سمحوا لي حيت عطلت عليكم واحد 3 سيمين دابا حيت كنت مريضه شويه. واليوم جيت نشرح لكم الميكرو ايكونومي حيت لقيت بزاف ديال الطلبه عندهم مشكل، وكنتمنى اني نفيدكم اليوم واخا غير شويه. في البلان ديال اليوم غادي نعرفوا لا ديفينيسيون ديال لوتيليتي مارجينال شنو هي. غادي نصايبوا اون بيتيت امبليكاسيون سور لوتيليتي مارجينال، نعرفوا كيفاش نحسبوها وكيفاش نصايبوا اون غرافيك ديالها، ونعرفوا شنو هي لوتيليتي توتال كيفاش نحسبوها ولو غرافيك ديالها. ان شاء الله تستافدوا. غادي نحاول نشرح بالعربيه حيت هي اللغه ديال الام، وهكذا غادي نقدروا نفهموا اكثر. داكوغ. دونك نشرح بالدارجه باش كلشي يكون واضح. باش نفهموا هاد الموديول مزيان خصنا نتفقوا على واحد الفرضيات، خصنا نكونوا ديجا عارفينهم في دماغنا. في اي تمرين بغينا نخدموه خص يكون هاد الفرضيات في دماغنا. داكوغ، نحترموهم. اول حاجه ان لو كونسوماتور اي راسيونيل، منطقي، معناتها انه كالكولاتور، كيحسب قبل ما يشري، كيشوف لي بري، كيقارنهم، كيقارن بين المنتوجات، هذه مزيانه هذه مزياناش، هذه اقل ثمن هذه اكثر جوده. فهمتي؟ كي هادشي كله كيدير واحد المجهود. هادشي كله ماشي الهدف ديالو انه يضيع الوقت، لا، وانما الهدف ديالو هو ان نحطو فلوسنا d'une manière à satisfaire le maximum possible le besoin et obtenir la meilleure satisfaction possible. اننا نحطو فلوسنا ولكن نحسو بواحد الرضا وواحد الاشباع. ثاني حاجه l'information est disponible et complète. باش نحترموا لا كونكورونس بيغ بارفيت دو مارشي، ان في المارشي ديالنا خص تكون عارف ان المعلومه راها كاينه موجوده وتامه كامله. سولتي على لو بري غتلقاه كاين سوغ انترنت، سول عليه هذا تسول عليه هذا. دونك عندك لا بوسيبيليتي كيفاش انك تقلب على الاثمنه، كيفاش تسول الناس ولا تسول في الانترنت على الجوده. دونك لانفورماسيون المعلومه راها كاينه موجوده. ثالث حاجه انا لوتيليتي اي بوزيتيف، يعني انت الا شريتي هذاك لو بيان اللي اختاريتيه، حنا كنفترضوا انك شريتيه وغادي تساتيسفي لي بوزوان ديالك. غتكون واحد الاشباع اللي هو موجب ايجابي، ماشي هو سلبي. ماشي غتشري غادي تندم، بالعكس غتشريه وغادي تفرح، يعني غتكون لوتيليتي بوزيتيف. اوسي خصنا نتفقوا على ان لو كونسوماتور عنده واحد لو ريفوني، عنده واحد الدخل اللي هو ليميتي، ما يقدرش يسلف. il ne peut pas emprunter، ما يقدرش يسلف. دونك عنده 100 باغ اكزومبل لو ريفوني، خصو يعرف كيفاش يتصرف باش انه يحقق لو ماكسيموم بوسيبل دو ساتيسفاكسيون ولكن ما يسلفش. وخصنا واحد اخر ايبوتيز اللي هو انه داك مثلا عنده كيشد 100 خصو انه يصرفها كامله في لا كونسوماسيون وما ايبارنيش، ما يخبيش، يعني ما يدخرش، ما يديرش الادخار. هذه غير كوم ايبوتيز باش حنا نقولوا انه صايب لو شوا راسيونيل، وحنا دابا حد الان كندرسوا غير لا كونسوماسيون. يعني خصنا نقولوا نعتبروا انه تو اي كونسومي. داكوغ. قبل ما نبداو في الدرس بغيت نشير لواحد النقطه، نميز ما بين لابروش اللي هي كاردينال ولابروش اللي هي اوردينال. لابروش اللي هي كاردينال كنقصدو بها هي ان المستهلك قادر يحسب، il est capable de mesurer بواسطه واحد المدى الحسابي، واحد انديس اللي هو كونتيتاتيف. شنو يحسب لو نيفو دو ساتيسفاكسيون. مثلا اكس كحقق لي 100 ديال لا ساتيسفاكسيون، ولكن y كحقق لي 300. لو كونسوماتور كيكون راسيونيل، كيختار، كيقول بان غادي نختار لو بيان y اللي حيت هو كيحقق لي 3 فوا دو لا ساتيسفاكسيون كو x. مي اوجوردي كنلقى بان لابروش اللي هي فالابل هي اوردينال. كنلقاو ان الانسان ما كيحسبش شحال غادي يحقق لي هذا من اشباع، كيشوف غير صاحبو شرا واحد التليفون، ما كيشوفش هو لو بوزوان ديالو وشحال غادي يحقق لي دو لا ساتيسفاكسيون. صافي كيقول جو بريفير سا كو سا، كنهضروا على لي بريفيرونس. داكوغ. دونك ديما ميزون كاردينال فيها الحساب، اوردينال ما فيهاش الحساب، فيها لي بريفيرونس. داكوغ. دابا غادي نقراو شنو هي لا نوسيون ديتيليتي. غادي تسمعوها بزاف وكاينين شي وحدين اللي ما فاهمين شنو معنى ديالها. فهمتش سمعوا يوتيليتي شنو معناتها هي لا كاباسيتي كي بوسيد ان بيان ا ساتيسفير ان بوزوان، القدره ديال واحد المنتوج على اشباع واحد الرغبه.
L'utilité traduit la satisfaction qu'une personne retire de la consommation d'un bien ou d'un service. هي هذيك l'utilité هي معناتها هي إشباع لواحد الشخص كيستخرجو من استهلاك ديالو لواحد المنتوج. كيقولوا لنا ان l'utilité واحد الوسيله علميه كيستعملوها لي زيكونوميست باش يفهموا كيفاش واحد المستهلك كيقسم هذيك لي ريسورس ديالو، هذيك الموارد ديالو اللي هما ليميتي محدوده، وكيقدر انه يشري مختلف المنتوجات ويحقق بها واحد الرغبه، واحد الساتيسفاكسيون معينه، واحد اشباع معين. داكوغ. كنسمعوا بلا نوسيون دوتيليتي توتال اللي هي كنرمزوا لها ب U بالنسبه لليوتيليتي، وكنديروا واحد بتي تي حداها يعني توتال. l'utilité totale de bien X mesure la satisfaction globale que l'individu retire de la consommation de ce bien. يعني هي كتحسب لينا نسبة الإشباع والإشباع الكلي اللي قدر هاد الشخص يستفدو من استهلاكه لهاد المنتوج. كتحسب لنا الاستفادة والإشباع الكلي، وهاد الإشباع يعني كي ديبون دو شوا دو كونسوماتور، كيف علاش اختار هاد المنتوج ما اختارش واحد اخر، لا كونتيتي اللي استهلكات هي كتساهم في هاد لوتيليتي. بالنسبه لا فونكسيون دوتيليتي، الداله اللي كنعبروا بها على لوتيليتي الا كانت كتعلق ب ان سول بيان اللي هو اكس، كنديرو u égale u par parenthèse x، يعني l'utilité متعلقة غير ب x، الإشباع متعلق غير بواحد البيان واحد اللي هو x. إلا كانت هاد l'utilité متعلقة بجوج ديال لي بيان، يعني استهلكنا جوج ديال الكميات، وحدة ديال x وحدة ديال y، كنديرو utilité كتساوي utilité بين قوسين x و y. يعني شحال هو النيفو ديال لا ساتيسفاكسيون اللي خديناها مي كونسومينا اكس و ايغريك. داكوغ. يعني ديك اكس شحال عطاتنا اكس من لا ساتيسفاكسيون، وشحال عطانا ايغريك من لا ساتيسفاكسيون. دابا وصلنا واحد لا نوسيون اللي هو مهم بزاف اللي هو لوتيليتي مارجينال. مارجينال كنقصدو بها على مارج، c'est-à-dire la variation qui est très petite. هادي من ناحيه بدا شنو هي باش كنرمزوا لها elle نوتي باغ u utilité، كندير واحد بتيت ام ماشي غران، الا كانت كبيره كتسمى موين، الا درنا صغيره يعني مارجين كتسمى مارجينال. شنو نقصدوا بالutilité مارجينال؟ هي l'utilité retirée de la consommation d'une unité supplémentaire d'un bien pardon. يعني شنو هي الاشباع اللي كنستافدو منه الا كلينا واحد، الا استهلكنا واحد الوحده اضافيه من داك المنتوج. غادي نعطيو مثال باش نفهموا اكثر ليوتيليتي مارجينال. مثلا انا في العطش، هذا بوزوان، خصني نشري واحد القرعه ديال الماء. داكوغ. دونك الشربه الاولى اللي غادي نشرب غادي تحقق لي واحد نوع من الاشباع، ولكن غادي يكون باقي في العطش. غادي نشرب الشربه الثانيه، الثالثه، الرابعه الى اخره، يعني سا ديبور حسب لا بيرسون. يعني هذيك العدد كلما طلعت في العدد الشرابات كلما انا كنزيد نحس بواحد الاشباع، بواحد لا ساتيسفاكسيون اكثر. يعني الشربه الاولى حققت لي واحد النوع من الاشباع، الشربه الثانيه حققت لي واحد القدر من الاشباع الى اخره. اذا لوتيليتي مارجينال هي شحال حققت لك واحد الشربه اضافيه من الاشباع. وهنا اللي غادي دوزنا اللوا دوتيليتي مارجينال ديكرواسون. شو معناتها؟ ان لوتيليتي مارجينال كتنقص، هذه باينه منطقيه، لان في الاول ملي كتكون انت باقي عطشان، الشربه اللي كتشرب الاولى كتكون كتحقق اعلى نسبه من الاشباع، لانك كتكون اصلا محتاج انك تشرب.
الشوربه الثانيه غتحقق لك واحد الاشباع اللي هو اقل. علاش؟ لانك انت راه يعني ما بقاش داك العطش اللي كان في الاول، نقص نسبه العطش، يعني غتحقق واحد الاشباع اللي هو اقل. الشوربه اللي موراها واحد الاشباع اللي هو اقل من الثانيه الى اخره. ولكن في الاخير يعني en grosso modo l'utilité totale augmente. يعني انت في الاخر كتكون ساتيسفي، كتبقى شبعان، يعني ما كيبقى فيك العطش على فان دو كونت. ولكن ديك كل شربة اضافيه كتكون كتحقق لك واحد النيفو ديال ساتيسفاكسيون اللي هو اقل من اللي قبل منها. تفاهمين؟ نعطيو مثال اخر. مثلا شي شخص فيه الجوع وخدا واحد التفاحه، حيت هو كان فيه الجوع وكان عنده واحد لو بوزوا، هذيك العضه الاولى من التفاحه تكون كتحقق واحد لا ساتيسفاكسيون اللي هي كبيره بزاف، اللي تكون جاتو حلوه ولذيذه داكوغ. باغ كونطخ الثانيه والثالثه والرابعه حتى هي كتحقق انه واحد النيفو ديال الساتيسفاكسيون، ولكن ماشي بحال الاولى. داكوغ. باش نختمو الفيديو غادي نشوفوا واحد اون اكزرسيس اللي غادي نشوفوا فيه كيفاش نحسبوا ليوتيليتي مارجينال، كيفاش نحسبوا ليوتيليتي توتال، وكيفاش نرسموا لي كورب ديالهم. داكوغ. دونك عندنا فتحيت لا في الاول ما كلاتش تفاحه، زيرو تفاحه. ثاني حاجه كلت تفاحه وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة ديال التفاحات. متفقين؟ دونك الاشباع اللي حقه في ما كلاتش تفاحه، دونك كان في باقي فيه الجوع زيرو. ملي كلا تفاحه النيفو دو ساتيسفاكسيون هو 10. ملي كلا جوج تفاحات 17. ملي كلا 3 تفاحات 23. دونك غادي هو كيشبع. شنو كنلاحظوا ان هاد ليوتيليتي توتال اي اوغمونط. داكوغ. دابا كيفاش نحسبوا ليوتيليتي مارجينال؟ من في الاولى غتبقى زيرو، في لا دوزيام كنديرو هذيك لونيتي سوبليمونتير غادي نقصوا منها اللي كانت قبل منها ناقص. شنو غادي يعطينا؟ 10 ناقص 0 هي 10. باش نحسبوا ديال لا دوزيام غنديرو 17 ناقص 10 هي 17 ناقص 10 هي 7. 23 ناقص 17، 23 ناقص 17 هي 6. 27 ناقص 23 هي 4. 29 ناقص 27 هي جوج. جوج. هنا كنلاحظوا ان 27 غادي نقصوها، 27 ناقص 26 هي ناقص جوج. شنو كتلاحظوا؟ كتلاحظوا ان في من لا سانكيام بوم من التفاحه الخامسه نيفو دو ساتيسفاكسيون ما بقاش كيطلع ولا ستابل. هنايا ان اوغمونط با. في الخامسه كانت 26 وفي السادسه 29. دونك كيخصو نورمالمون هاد فاتحي في ما يكمل التفاحه الخامسه يحبس ما يكملش صافي، حيت هنا تما خصو يكون راسيونيل وما يكملش، حيت النيفو دو ساتيسفاكسيون ما غاديش يطلع، غادي يبقى ستابل. ولكن هو راه كمل السادسه وكمل حتى السابعه. شنو كتلاحظوا؟ ان النيفو دو ساتيسفاكسيون باس، كان 26 ولا 27 نقص. دونك اوتوماتيكمون لوتيليتي مارجينال شنو ولات؟ لوتيليتي مارجينال شنو ولات سالبه. هنا درنا 26 ناقص 26 عطاتنا 0، و 27 ناقص 26 راها ناقص جوج ولات سالبه انفيريور ا 0. دونك هنا كان عنده بروبليم. دونك القاعده الاصليه ديال لوتيليتي مارجينال دو اكس هي الفارياسيون دو utilité توتال مقسومه الفارياسيون دو اكس. دو اكس يعني لو بيان كونسومي. يعني مثلا بحال هنا 17 غنديرو 17 يعني ديك اللي الاخرانيه غادي نقصوا منها اللي قبل منها اللي هي 10 مقسومه على 2 موان 1. علاش انا قلت لكم ديريكتومون هادي ناقص هادي؟ حيت لا فارياسيون ديال اكس راه يكون واحد، حيت ديما كنطلعو حنا بواحد. دونك جوج ناقص واحد هي واحد، 3 ناقص واحد هي واحد، 5 ناقص 4 هي واحد. ولكن ردوا بالكم حيت بارفوا ما غاديش يكون واحد. دونك طبقوا القاعده كما هي لا فارياسيون دو لوتيليتي توتال على لا فارياسيون دو بيان كونسومي. كنلاحظوا ان هنايا
كما قلت لكم قبيله لا لوا دو ليوتيليتي مارجينال ديكرواسون 0 10 7 0 17 6 4 2 0 موان 2 شنو كتلاحظوا ان هذه كتنقص الي ديكرواسون دونك هذا هو لا لوا دو ليوتيليتي مارجينال ديكرواسون دونك ليوتيليتي توتال بغينا نحسبوها ديال باغ اكزومبل التفاحه الخامسه 5 بوم شنو كان اصلا عطاوها لينا هي 26 وكيفاش نلقاوها ب اون فورمول كنعرفوا ان ليوتيليتي توتال كتساوي هي لا سوم ديال لي زيتيليتي مارجينال يعني يوتيليتي توتال ديال 5 اني كتساوي ليوتيليتي مارجينال 1 بلس ليوتيليتي مارجينال 2 plus l'utilité marginale 3 jusqu'à l'utilité marginale 5. Donc, il y a 0 plus 10 plus 7 plus 6 plus 4 plus 2. On fait la somme 10 plus 7 plus 6 plus 4 plus 2 égale. Donc, 29. هي اللي كانت عطاوها لنا هما دونك عقلوا لوتيليتي توتال هي لا سوم دي زوتيليتي مارجينال درت لكم هنايا لو غرافيك ديال لوتيليتي توتال ولو غرافيك ديال لوتيليتي مارجينال كنلاحظوا ان كل ما كانت لوتيليتي توتال كتطلع لوتيليتي مارجينال كتهبط فاش كتولي لوتيليتي مارجينال كتساوي 0 تما كنكون وصلنا لو ماكسيموم دو ساتيسفاكسيون exemple à partir de 5e pomme كتبدا كتهبط لينا l'utilité totale et par conséquent l'utilité marginale il devient négative après le 0 اللي كيكون في le 6e pomme donc كتولي négative l'utilité marginale وصلنا لنهاية الفيديو اللي ما فهم شي حاجه يحطها لي في كومونتير باش نجاوبكم عليها La prochaine vidéo va être la TMS ou le cours d'indiférence. Merci de votre attention. Au revoir.